كيما تشوفوا vraiment بزاف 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 بنان. مرحبا بكم azul fellawen، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. كما تشوفوا رجعت لكم بوصفه جديدة. الوصفة هذه تحلية بزاف بزاف سهلة، vraiment مكونات بسيطة والبنه bien sûr حاضره. كما تشوفوا نحتاجوا لكامل هذو المكونات. اليوم رايحين نديروا مزيجين. نبداو بالمزيج الاول. bien sûr كما قلت لكم المقادير مضبوطة، اللي عنده الميزان نقول له شحال بالميزان، اللي ما عندوش الميزان نقول لكم تانيك بالكاس. كما تشوفوا نحتاجوا لثلث كيسان من الحليب. كما تشوفوا juste هذا نقصت له شوية tellement هذو عمرتهم بزاف. للكاس الواحد 250 مليلتر كما تشوفوا، donc كلش 750 مليلتر من الحليب. ونحتاج تانيك نص كاس من السكر، يعني 125 غرام من السكر، parce que الكاس هذا يرفد 250 غرام ولا 250 مليلتر كيف كيف. ونحتاج تانيك ملعقة صغيرة من la vanille و20 غرام من بودرة الجيلاتين. كما تشوفوا la gélatine هذه naturelle طبيعية، ينحوها من النباتات. كما تشوفوا بودرة، قلت لكم تتباع عند اللي يبيع مكونات الحلويات. ونحتاج تانيك 20 غرام من la pectine en poudre. كما تشوفوا la pectine هذه c'est la NH، donc ملعقة كبيرة من la pectine en poudre وملعقه كبيرة تانيك bien bombée les deux. La pectine هذه مكون طبيعي مستخلص bien sûr من الفواكه، البرتقال، التفاح، الاجاص، من القشور هذوك تاع les fruits. تقدروا même تديروه في الدار وعنده بزاف بزاف فوائد، ولا حبيتو ندير لكم فيديو مخصص نقول لكم الفوائد تاعهم. Voilà، donc ننتقلوا لطريقه التحضير. Sinon la gélatine هذه نحتاج لها ماء بارد. درت ربع كاس من ماء بارد في congélateur pour que يبرد مليح. Après نوريكم واش نديرو. نضيفو شوية ماء حتى juste تغطى شوية كذا. Après نحركوها bien sûr، après نحركوها très bien. ونخليوها هكذا واحد 10 minutes. Donc نبداو نديرو كامل الحليب هذاك الكاس الثاني ونزيدو الكاس الثالث، voilà، ونزيدو le sucre et voilà. Et دوكا حطيتهم على نار هادية. لازم نخلطو très bien السكر هذاك مع الحليب، ونضيفو لها ملعقة صغيرة من الفانيلا تكون معمره très bien 5 غرام. ولا ما عندكمش la vanille en poudre تقدروا ديروا la vanille extrait de vanille، mais juste ديروا ربع مغرفه صغيرة parce que يجي بزاف قاصح هذاك كي يسخن très bien. Après نضيفو la pectine. Sinon قلت لكم la pectine NH ما نقدروش نديروها في وصفه ونديروا الوصفة هذيك في réfrigérateur، sinon الوصفة هذيك ما تماسكش، تماسك au début après تولي لكم كارثة. Donc c'est pour ça درت un mélange de la pectine مع la gélatine، parce que كي تروح فيها شوية la gélatine هذيك تلمها. OK، donc لازم le mélange de la pectine مع la gélatine. والمغارف تاعكم ولا ما عندكمش الميزان ديروا مغارف كبار bien bombées. كيما نشوفوا كي بدا الحليب يسخن نضيفوا la quantité هذيك تاع la pectine، voilà ذابت كامل la pectine هذيك. دوكا نضيفوا la quantité تاع la gélatine. La gélatine تكون يابسة tellement ما درنا لهاش بزاف تاع الماء. نميكسيها تانيك pour que تتجانس مع الخليط. Sinon la gélatine تقدروا ما تميكسيوهاش parce que رايحة تذوب مع سخانه، رايحة تذوب. Bien sûr رجعت الخليط على نار ونخلطو bien sûr doucement, à petit feu toujours، حتى وين يبدا يغلي ونطفي عليه. كيما تشوفوا بدا يغلي، نطفي عليه ونحركو شوية برك. كيما تشوفوا بعد ما خليت المزيج هذاك برد شوية، ما ماشي خليته برد، كيما تشوفوا فيه البخار هذاك مازال، خليته juste à côté هنايا برد شوية. رايحة دوكا نحطو فوق البلاطو هذا. Voilà، كيما تشوفوا بلاطو هذا تاع زجاج pour que bien sûr ما يتكسرش، parce que المزيج تاعنا مازال راه سخون. OK، donc نخليوه تانيك يبرد شوية، après نديروه في réfrigérateur ونخليوه pendant 30 minutes، 30 دقيقة نخلوه في réfrigérateur. يلا ودوكا تانيك نحضروا المزيج numéro 2. نحتاجو 500 مليلتر من الماء، بالميزان توزنوا 500 غرام من الماء، ولا ما عندكمش حسبوا زوج كيسان bien معمرين، الكيسان هذوك اللي يرفدوا 250 غرام كما تشوفوا معمرين من الماء، ونص كاس من السكر، 125 غرام من السكر، 20 غرام من la gélatine، la poudre de gélatine، وزنتو 20 غرام. ولا ما عندكمش الميزان ديروا مغرف كبيرة bien bombée من la poudre de gélatine. ودرت ثاني ربع كاس من الماء درتو في congélateur pour que يبرد très bien parce que نحتاجوه دوكا. ونحتاجو ثاني 30 غرام من la poudre de la pectine، la pectine NH، ماشي la pectine jaune، parce que كاين نوعين من la pectine، pectine jaune و pectine la NH. نستخدمو اليوم la NH. ولا ما عندكمش الميزان ديروا زوج مغارف كبار vraiment bien bombées من la poudre de la pectine كيما تشوفوا. ونحتاجو ثانيك ملون غذائي، انا رايحة نستعمل لون orange، وانتم ولا عندكم روج استعملوا روج ولا اي لون حبيتوه. وملعقه كبيرة من citron، jus تاع citron. Voilà، ننتقلوا لطريقه التحضير، كل شيء سهل ان شاء الله الوصفة تنال اعجابكم. نجيبوه كدا كاسرونه، نديرو فيه الماء، الكمية هذيك تاع الماء. Voilà، 500 مليلتر، زوج كيسان معمرين très bien. كما تشوفوا درت الماء هذاك على نار هادية، ونضيفوا le sucre. وبعد ما السكر هذاك ذاب رايحين نضيفوا ملعقة كبيرة من citron. Voilà، sinon en attendant الماء هذاك اللي درت على النار يسخن شوية، ندير ربع كاس ماء la gélatine، هذه la gélatine en poudre، juste ربع كاس، ونخلطوها vite fait. Voilà، ونخليوها هكذا واحد 5 minutes. تقدروا توجدوه هذا à l'avance. Et دوكا رايحين نحطو la pectine هذيك بال bras mixeur، نذوبو هذيك la pectine. كما تشوفوا المزيج هذاك خلاص درتولو ال bras mixeur وصفيتو تانيك ورجعتو الكاسرونه toujours فوق النار. كما تشوفوا نضيفوا الكمية هذيك اللي درناها تاع la gélatine ونخلطوهم bien sûr bien، نخلطوا المزيج très bien. Parce que la gélatine هذيك ما تحتاجش نميكسيوها، juste لازم نخلطوها très bien تذوب وحدها. Voilà، ونديرو الملون الغذائي، انا درت نص مغرف صغيره. انا درت ملون غذائي en poudre، ولا عندكم liquide ديروا liquide عادي. نخليوه حتى يغلي، après نرجع لكم. وهكذا نطفي عليه النار. Bien sûr لازم الخليط الاول اللي درناه في ال réfrigérateur تديروه après une heure هكذاك، حضروا هذا parce que هذا الخليط هذا الثاني لازم نديروه كي الخليط الاول اللي درناه في réfrigérateur يشد روحو. نبداو نديرو بالموس كامل هكذا pour que نديموليوها. Voilà، après نسيو نرفدوها، نسيو vraiment نرفدوها ونديرو في الداخل المزيج الثاني اللي درناه اللي حضرناه، ونديرو كامل الجوانب. ولا عندكم les moules en silicone ديروه في السيليكون خير، bien sûr السيليكون تقدروا تديموليوه vite fait، ماشي كيما هذا صعيب شويه quand même. Sinon ولا درتو المزيجين en même temps ومع هذا مازال ما شدش روحو، وهذاك اللي درناه ال deuxième هذاك خلاص جمد كيما هذا خلاص جمد، تقدروا تديروه على نار خفيفه يرجع كيما كان. Donc ما تخافوش، ديروا بلا عقلكم. Sinon المزيج هذا الثاني ال orange اللي درناه ما تخليوهش حتى يبرد مليح، sinon يتعبكم pour que تيطاليوه bien كدا، خليوه سخون شويه. بعد ما نقيت كامل الريف هذو، دوكا نحطو في réfrigérateur نخليه تانيك 30 minutes، tout dépend ال réfrigérateur تاعكم ولا يشعل bien et tout، خلوه حتى ساعه ولا حبيتو هكداك. Après نجي نقطعوه لكم. خليته هكداك واحد 2 heures في réfrigérateur. الوقت هذاك اللي رحنا كلينا et tout. صحة رمضانكم، صحة فطوركم ولا تشوفوا هذا الفيديو في الفطور، وصحة سحوركم ولا تشوفوا الفيديو هذا في السحور. دوك نحي قطعة ونوري لكم. صراحة يد نرفد به التليفون واليد الاخر راني نقطع به، ان شاء الله برك تخرج نقطع bien. Voilà، يلا نحيها بيدي كامل، بسم الله. Voilà، او ما قطعتهاش bien mais bon. My God، بنتها روعه صراحه. الوصفه هذه vraiment ناجحه 100%. ان شاء الله الوصفه هذه رايحه تنال اعجابكم وجربوها على ضمانتي، vraiment بزاف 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 بنينه، يحبوها الصغار والكبار. وما تنساوش ديروا لي like واشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس pour que يصلكم كلشي جديد. À la prochaine vidéo ان شاء الله، bye bye.